السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غادي نشوف فيها ان شاء الله شي حاجة جديدة في الدرس ديال l'intégrale. اذا بعد ما شفنا الطريقة باش كنحسبوا les fonctions primitives، يعني باش كنحدوا الدوال الاصليه، وكذلك شفنا كيفاش كنحسبوا le calcul d'intégrale، دابا اليوم جا باش نشوفوا واحد الطريقة جديدة في le calcul d'intégrale اللي هي la méthode d'intégration par parties، اي طريقه المكامله بالاجزاء. اول حاجة قبل ما نبداو فيها خصنا نعرفوا علاش اصلا غنحتاجوا المكامله بالاجزاء. ملي كنبغيو نحدوا الدالة الاصلية ديال شي حاجة كتكون على شكل جداء تعبيرين، يعني الضرب ديال جوج ديال التعابير، كنشوفوا واش واحد فيهم هو المشتقه ديال الاخر باش كنقدموا ديك القاعدة ديال u prime في u اس n. فهمنا هادشي؟ شرحناه في les vidéos précédentes. ولكن كاينين بعض الحالات كتلقى جداء تعبيرين حتى واحد فيهم ما هو المشتقه ديال الاخر، يعني تما كتبلوكا، ما تقدرش تخدم بالقواعد اللي كنا شفنا. donc هنا كتجي الطريقة ديال المكامله بالاجزاء باش تحل لنا هذاك المشكل. اذا شوفوا معايا هنايا la comme définition، نعرفوا الطريقة ديال المكامله بالاجزاء وكيفاش كتخدم، عاد ندوزو للامثله. كيقولوا لي soit f une fonction continue sur l'intervalle a b، عندي f متصلة في مجال a b، مزيان، avec f de x كتساوي u de x في v prime de x، يعني واحد الدالة في واحد الداله. هاد f de x، ديك الدالة كاملة اللي بغينا حنا نخدموا عليها، كتكون من جداء تعبيرين. و attention، راه حتى واحد فيهم ما هو مشتقة الاخرى، لان هذه سميتها u وهذه سميتها v، غير هو سميناها v prime، غنشوفوا من بعد علاش. يعني en général عندي داله كتكون من الضرب ديال جوج الحوايج وتا واحد فيهم ما هو مشتقة ديال الاخرى. donc هنا كيخصني نخدم l'intégration par parties. نشوفوا دابا كيفاش غادي نحسبوها. l'intégrale من a تال b ديال هاد f، يعني l'intégrale من a تال b ديال u de x v de x، لان هذه هي f، اش كيساوي؟ هنا غنعطيكم un petit mécanisme ولا واحد الطريقة اللي عملية تقدروا تبداو تخدموا بها باش تحسبوا l'intégration par parties بكل سهوله. alors شوفوا معايا هنا، اول حاجة شنو كندير؟ كنفتح واحد جوج ديال اللامات، donc une accolade كتفتحها هنا وكتفتح وحده en face معاها. donc هنايا عندي الاولى، الثانيه. كيخصني هاد l'accolade الاولى اللي فتحت هذه اللي هنا نعمر le terme الاول والثاني انطلاقا من هنا، يعني ماشي غنحسب شي حاجه، لا، غير كنشوف ديك الدالة اللي عندي، كناخذ منها la partie الاولى نحطها هنا و la partie الثانية نحطها هنا، صافي. يعني مثلا غادي نحط هنايا u de x وهنا v prime de x، مزيان. l'étape الثانية شنو هي؟ بعد ما كتكون حطيتي هذاك بناش كتكون الدالة حطيتهم هنا، l'étape suivante شنو هي؟ l'étape suivante consiste à اننا الاولى كنديروا لها الاشتقاق والثانية كنديروا لها الاصليه. يعني انا عندي u de x، شنو غندير لها هنا؟ غندير لها u prime de x، يعني المشتقه ديالها. انا عندي هنايا v prime de x، الاصلية ديالتها. انا v prime، شنو هي الاصلية ديال v prime؟ هي v، donc غندير لها v de x، صافي. هذه l'étape الثانيه. و l'étape الثالثة كتجي كتجمع بين هادشي كامل. alors القاعدة هي شنو؟ l'intégrale من a تال b ديال u de x v prime de x، tout simplement كنفتح كروشي وكندير فيه u de x في v de x، هادي في هادي، يعني u de x مضروبة في v de x من a حتى b. وملي كنقول crochet، c'est-à-dire ماشي غتعاود تحسب ليه الدالة الاصليه، لا، هو راه محسوب، دير غير التعويض، ناقص l'intégrale من a حتى b ديال هادي في هادي، يعني ديال v de x، ديك الاصلية اللي لقيت مضروبة في ديك المشتقه اللي لقيت ديال u de x، le tout d de x. وهكا كنكون تقريبا ساليت الخدمة ديالي. كيبقى ليا غير نحسب هاد l'intégrale اللي باقي عندي هنا. اما هنا راه ما كاينش intégrale، كاين غير التعويض. هنا اللي عندي l'intégrale كيخصني نعاود ندير ليه الدالة الاصلية ديال هذا. فغالب الحالات هذا كيكون شي داله اللي ساهله بزاف، دغيا كتلقى ليها الاصليه، ولكن كاينين حالات اخرين هاد l'intégrale حتى هو كيخص نعاود ليه une intégration par parties. كاين هنا اللي غادي يسولني، غيقول لي باش غنعرفوا باش غادي نبداو هنا؟ شكون قال لنا راه غنحطوا هاد الاولى هنا والثانية هنا؟ علاش ما نقلبوهمش؟ هنا غنعطيكم واحد l'astuce زوين بزاف، تقدروا تكونوا فايت سمعتوا به، اللي كيعطينا الترتيب ديال هادو، شكون باش غنبدا وباش غادي نتلي. هاد l'astuce هو واحد le mot كنسموه ALPES. وهاد ALPES الحروف ديالها كتعطيني الترتيب ديال الانواع ديال les termes اللي عندي. alors la، بسم الله الرحمن الرحيم، la A c'est l'arc tangente، l'arc cosinus et l'arc sinus. شنو هو l'arc tangente، l'arc cosinus، l'arc sinus؟ يعني الدالة العكسيه ديال ال tangente، الدالة العكسيه ديال ال cos، والداله العكسيه ديال ال sinus. الا بانت لكم شي داله فيها l'arc tangente مع شي وحده اخرى، شوف A هو الاول، يعني ديما كنسبق داك l'arc هو الاول. من بعد كيجي الدور ديال L، راه معروف، c'est le ln ou bien le log. Alors من بعد كتجي الرتبة الثانية ln، يعني الا تلاقيت l'arc tangente مع ln غنسبق l'arc tangente عاد ln. من بعد كتجي ال P. شنو هي ال P؟ C'est les polynômes، الدوال الحدوديه، يعني الحدوديه هي اللي كتجي في الرتبة الثالثه. Et après le E, c'est l'exponentielle, d'accord؟ يعني l'exponentielle هو كيجي في الرتبة الرابعه. Et finalement اخر واحد هو ال sinus وال cosinus وال tangente. يعني مثلا تلاقيت شي داله فيها l'exponentielle مع ال sinus، باش غنبدا؟ غنبدا ب l'exponentielle عاد sinus. لقيت شي داله فيها ln مع ال polynôme، غنبدا بال ln عاد ال polynôme. C'est bon؟ نتمنى تكونوا فهمتوا القاعدة الاولى. Bien sûr كاين اللي ممكن مازال ما بانتش ليه الفكره، غتبان لكم اكثر في les exemples. اذا خذوا معايا هذا المثال الاول اللي نحاولوا نخدموه. Donc شوفوا معايا، A égale l'intégrale من 0 حتى ل1 ديال x في exponentielle x. Alors هنا كنلاحظ باللي عندي جداء تعبيرين، واش واحد فيهم ممكن يكون هو المشتق الاخر؟ لا، لان الاشتقاق ديال x راه هو واحد ماشي هو l'exponentielle، والاشتقاق ديال exponentielle راه هو exponentielle ماشي هو x، يعني ما بيناتهم حتى شي علاقه. يعني كنعرف باللي ديك القواعد ديال u prime في u ما خدامينش. شكون اللي خدام؟ L'intégration par parties. Alors نحاولوا نخدموها عاوتاني. شوف شنو غندير. Donc كنفتح واحد جوج ديال اللامات، هنايا غادي نسميها u وهنا كنسموها v prime، وهنايا طالما عندي u هنا خاص تكون عندي u prime، وطالما عندي هنا v prime هنا خاص تكون عندي v. Alors غادي نجيو نحطوهم. شوف شنو كيتلاقى ليا هنايا، كيتلاقى ال polynôme مع l'exponentielle، ال polynôme مع l'exponentielle. تفكروا le mot اللي درنا، ALPES. Alors le P كيسبق le E، يعني غادي نخدم نبدا ب l'ex هو الاول، نحطو هنا، وهنايا نحط l'exponentielle. Alors هنايا غادي تعطيني exponentielle x، u هي x. Alors u prime شنو غتكون؟ شنو هو ال prime ديال x؟ هو واحد. V prime هي exponentielle، alors v يعني الاصلية ديالها، شنو هي الاصلية ديال exponentielle؟ درناها déjà، هي l'exponentielle. Et après هاد l'intégrale شنو كيولي كيسوى عندي؟ كيسوى كروشي هذا في هذا، يعني x في exponentielle x من 0 حتى ل1 ناقص l'intégrale من 0 حتى ل1 نيت ديالاش؟ ديال هذا في هذا. Exponentielle في واحد راه هي نيت exponentielle، d de x كتساوي crochet x في exponentielle x من 0 حتى ل1 ناقص. دابا هاد l'intégrale راه ساهل نحسبوه، داكشي اللي قلت لكم، l'intégrale اللي كنلقى في النتيجة كيكون ساهل يتحسب. شنو هي دابا الاصلية ديال exponentielle؟ راه هي نيت exponentielle من 0 حتى ل1 اللي كتساوي. Donc هنا شنو نقدر ندير؟ نقدر نجمعهم بجوج في كروشي واحد puisque عندهم نفس les bornes. غادي تعطيني x exponentielle x moins exponentielle x من 0 حتى ل1 اللي كتسوى. Alors هنايا نجيو نعوضو. اول حاجة غادي نعوض بواحد. الا جيت تعوضت بواحد شنو غتعطيني؟ غتعطيني واحد في exponentielle اس واحد اللي هو exponentielle اس واحد ناقص exponentielle اس واحد، ناقص التعويض ب0 غتعطيني 0 في exponentielle هي 0 ناقص exponentielle اس 0 كتساوي. Exponentielle كتمشي مع exponentielle، 0 ناقص مع ناقص هي exponentielle اس 0 اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. Alors هاد l'intégrale كامل كيسوى عندي واحد. نتمنى تكونوا فهمتوا l'exemple الاول. ندوزو ل un exemple اخر باش نزيدو نتمكنوا من القاعدة مزيان. Alors l'exemple الثاني عندنا فيه x ln x. Alors la même chose، حتى واحد فيهم ما هو مشتقة ديال الاخر، donc باينة intégration par parties. Alors نشوفوا شنو غادي تعطينا. غادي نفتح un crochet ونفتح crochet, plutôt une accolade و accolade قدامها. هنايا كنديرو u، هنا v prime، وهنايا u prime، وهنايا v. Alors هنايا باش غادي نبداو؟ عندي ال x ولا ln x؟ عندي ال polynôme وعندي ln، شكون اللي كيسبق؟ ALPES. Donc ln كيسبق، يعني غنحط ln هو الاول. Donc ln ديال x وهنايا غادي نحط x. Ln x شحال هو ال prime ديالو؟ هو واحد على x. و x شحال هي الاصلية ديالو؟ الاصلية ديال x هي x اس 2 على 2. Alors directement كنحط l'intégrale ديالي، غيولي يساوي ليا كروشي هذا في هذا، يعني x carré على جوج ln x من واحد حتى l'exponentielle ناقص l'intégrale من واحد حتى l'exponentielle ديالاش؟ ديال هذا في هذا، يعني ديال واحد على x في x carré sur deux d de x اللي غتعطيني. هاد الكروشي خليه حتى نوجدو الكروشي الاخر. Donc x carré على جوج ln x من واحد حتى l'exponentielle. ناقص l'intégrale من 1 حتى l'exponentielle ديال. هنايا اول حاجه خصني ن simplifier، اختزل. شوفوا هنايا عندي x carré هنا وعندي x هنا، شنو يقدر يوقع؟ يقدر يوقع الاختزال. Donc غادي تعطيني شنو؟ 1 في x هي x، ولتحت غتبقى عندي جوج. تفهمنا؟ غير اختزلنا. d de x اللي كتساوي crochet، donc x carré على جوج ln x من 1 حتى l'exponentielle ناقص. دابا شحال هي الاصليه ديال x على جوج؟ شوفوا، هذا راه عدد، ما يدوخكمش، تخيلوا بحال ما كاينش، اعتبر انت غير x. الاصليه ديال x شنو هي؟ هي x اس 2 وقسم على 2. هو اصلا مقسوم على جوج، يعني الا عاودتي قسمتي على جوج، على شحال غيولي مقسوم؟ على 4. Donc غادي تعطيني x carré sur 4 من 1 حتى l'exponentielle. Puisque عندهم بجوجهم نفس les bornes، نقدر نجمعهم في كروشي واحد باش بلا ما نبدا نعوض جوج مرات. Donc غادي تعطيني x اس 2 على 2 ln x ناقص x اس 2 على 4 من 1 حتى l'exponentielle اللي كتساوي. دابا غادي نجيو للتعويض. Alors شوفوا، الا درنا التعويض شنو غادي تعطينا؟ اول حاجه عوض ب exponentielle، غتعطيني exponentielle carré على جوج في ln exponentielle ناقص exponentielle carré على 4، ناقص تعويض بواحد غادي تعطيني واحد على جوج ln واحد ناقص واحد على 4 كتساوي. Donc هنايا ما بقيتش محتاج مازال هادي، donc نقدر نزولها. Alors ln exponentielle راه هي واحد في شي حاجه، هي ديك الحاجه نيت، يعني غتعطيني exponentielle carré sur 2 moins exponentielle carré sur 4 ناقص ln ديال واحد صفر، donc هذه كتمشي، يعني كيبقى عندي غير ناقص واحد على 4 اللي هي donc غادي تعطيني exponentielle carré sur 2 moins exponentielle carré sur 4، ناقص مع ناقص كتعطيني زائد واحد على 4 اللي هي شحال؟ Alors هنا نقدر نوحد المقام الا بغيت باش نقدروا نحسبوا هاد les expos carrés. Donc غادي تعطيني جوج exponentielle carré ناقص exponentielle carré زائد واحد le tout sur 4 اللي هي exponentielle carré زائد واحد le tout sur 4. وهذا الا كان الحساب ديالنا juste، ما درناش شي غلط في الحساب، راه ال résultat ديال هاد l'intégrale هو exponentielle carré على 4. نزيدوا مثال اخر باش نزيدوا نتمكنوا من هذه القاعده، نظرا للاهميه ديالها ونظرا لانكم sûrement غادي تحتاجوها lors de vos examens. Alors اخر مثال نخدموا فيه شويه ديال les fonctions trigonométriques، يعني ال cosinus وال sinus. Par exemple هنايا l'intégrale C هو من صفر حتى pi ديال x cosinus x. Bien sûr جداء تعبيرين، حتى واحد فيهم ما هو مشتقه ديال الاخر، d'accord؟ Alors هنايا directement غادي نديرو intégration par parties. Donc هنا غادي تعطيني u v prime، قدامها u prime v. Alors باش غادي نبدا، تفكروا معايا البيس déjà ال cosinus وال sinus هما اخر حاجه، يعني هما اللي غنديرهم من التحت، وغادي نبدا بال x وهنا cosinus x. ال x شحال هو ال prime ديالو؟ هو واحد. ال cosinus شحال هي الاصليه ديالو؟ هي ال sinus. Donc هاد القواعد راه درناهم déjà في les vidéos précédentes، تلقاو ال lien ديالهم في ال description ديال هاد la vidéo. Alors l'intégrale شنو كيولي كيسوا؟ Tout simplement crochet ديال هذا في هذا، يعني كروشي ديال x sinus x ناقص l'intégrale من صفر حتى pi، donc هنايا bien sûr من صفر حتى pi ديال هذا في هذا ديال sinus x في واحد اللي هو نيت sinus x، اللي كتساوي crochet x sinus x من صفر حتى pi ناقص. دابا شحال هي الاصليه ديال ال sinus؟ معروفه، الاصليه ديال ال sinus هي ناقص cosinus x من صفر حتى pi، اللي غتساوي ليا، donc نقدر نجمعهم في كروشي واحد اللي هو x sinus x، ناقص مع ناقص زائد cosinus x من صفر حتى pi، اللي غتساوي تعويض. اول حاجه كنعوض ب pi، donc غتعطيني pi sinus pi زائد cosinus pi ناقص تعويض ب zéro، donc غتعطينا zéro sinus zéro plus cos zéro. Donc je crois pas غتبان لكم هادي، mais bon، كتساوي donc هنايا pi sinus pi راه معروف c'est zéro، في pi c'est zéro، كيبقى ليا cos pi اللي هو واحد، ou plutôt ناقص واحد، cos pi moins un ناقص، donc moins un ناقص zéro في sinus zéro راه كتمشي، زائد cos zéro راه هو واحد، اللي غتعطيني ناقص واحد. ناقص واحد هي ناقص اثنان. Alors l'intégrale C كيسوى ليا ناقص جوج. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد les trois exemples اللي خدمنا اليوم في l'intégration par parties وتكونوا فهمتوا le contenu ديال هاد la séance كامله. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجيه ديال la dernière méthode d'intégration اللي هي changement de variable.